هواري روح عند امك جيب لها قهوة، روح. ايه هو يجيب قهوة، روح جيب قهوة، قال لك عمك جيب قهوة، روح جيب قهوة. والله يجيب قهوة. شو هذا يا ابن عمي؟ كاش انا قلت كاش قهوة. هذه القهوة، تاكل القهوة البارح لا تاي السكر منا ديك بزاف والله لا بزاف. راني في 3 ايام ما شربتش. العب العب. هيا روح. هي ما شربتش. انت تخدم ديرهم تحتك وانا غدا. ما خدمتش كاع. هيا روح. انت تقريب. العب العب. هواري روح جيب لي طاكسي من بلاصيتا. هواري روح جيب لنا زوج بوادا ما حلو. ها ودروك سيقول لي يلعب مع بويا في الدار. هواري روح عند امك قولها تعطينا كاس قهوة. اي هذا معانا. انا ما شكون هو؟ شكون هو؟ عمي نعيمي. شبغى؟ قال لي روح عند امك قولها تعطينا فنجان قهوة. فنجان قهوة، هاك دير لها قهوة، هاك دير لها، دير لها في الطاس، دير لها. دير لها سكر خليني بس. سكر هوا لا والله ما يشربها، على ما تهدي لها السكر. روح روح. انا وين وين وين. لا لا غاية قهوة موح شربوا روح، والله لا مليحة هذه. ها هو صح. ها روح دير. هيا هيا روح سيدي. ها القهوة تاعك، هاك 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 عمي نعيمي هاك. صحيح صحيح. ودي روح كل. سي حزيم السكر ما كانش في الدار. كي حي السكر بيت القهوة ونزيدو نسكروا لك، ها جيب من دارك السكر. سبحان الله. هو جبت القهوة مزيان. البارح روحت مع ولد الحاج القهوة ودبرت شوية سكر بالقهوة. هيا قلت لهم جبت السكر في جيبي، ها هو. كنت عندي كناري. قول والله يا الدرشر والله العظيم ما فهمتك. ما قدك تدبر على السكر، على النعناع، على القزبر، على المعدنوس، على كل شيء بن عمي. كل شيء. باي تعيش يا بانك. العب العب. والله العب روح هاني يا سيدي. مازال راكبين. لا لا حسن. نعيم والحوش رجع. اسمع انا غادي نروح للدار، الدعوة راهي مشومره، جا سير على الكره ولا حازم راه هناك. الله يرحم الوالدين. والله ندبر راسي. خلاص دار سيدنا ثعبان. اوه بن عمي. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. على سلامتك. اهلا الحاج. يا كي راك داير؟ لاباس. يا راكم بخير. يا مس كنت جاي عندك. مرحبا. يا انا ذوك الكريه تاعي. ايه غير ربي ما جابش القديمة، بصح نعاهدك نعاهدك غير اللي نحق ما نجيبها. لا لا يجيب ربي ان شاء الله. بصح يجيب ربي الخير. بصح خلصوني ها ولادي، ها والله ينعس الشيطان. انا حزيم تحوس على حزيم ولا انا؟ يا ودي انا نحوس على حزيم ونحوس هاني انت راك مستعد. حزيم شوف حزيم. ايه الدراهم يدخلهم كي التبن. يا ربي. المراة تخدم هو يخدم. يا حر. ويدس ويقول يلقى غير باع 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 باع. يا ربي يا ربي. الله لا يخلي يا ابني انا خلصوني. انا ما نعرف لا حالي لا حال ما انا كريتكم. اعطوني دراهمي يا راجل. اللي الله اعطوني دراهمي يا خيي. عندك الحق. اعطوني دراهمي. عندك الحق الحاج. شوف رانا ذو الايام ان شاء الله كي كتبنا ربي راني انا صح. هيا بقى على خير. راك شوف جا هنا معمر. لو كان شوف لو كان ما طريتاش. كان ما طريتاش. قلت له ودي ذاك حازم ما عنداش ما عنداش ومسكين ما عنداش دورو. انا قلت انا ايام زيجه لا الحاج نفانو وانا قلت له ولا لا قلت له شوف والله الا ضربت عليك في الغايب ومازال يقولها لك. بصح شوف راهم مشوطنين. راهم مشوطين. على بالي راهم مشوطين معمرين عليك. راهم حاقد عليا. راه حاقد. راه حاقد مزية. رطبته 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 ونفتح. كاين شواطين. كاين شواطين. كاين. روح روح الدين خويا. هاني روح هاني كليت سيدي. ها طيب انا في الواد يا صاحبي. ودي وين راني في الواد. هيا روح. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شنو خدام messager الرملة؟ حازم. نقلبوها وجه. ما نجمش والله الرملة. لا ظهري راه دارني وراني c'est pas ça. والله روح الله يسهل الله يعاونكم. في كل شيء تحفة انا ندبر راسي. اي روح معك ودي. اي بسم الله. الله يسهل. انت هذاك راه. ايوا نعم. الرملة. والله لا غاية. هادي الله يعاونكم، انا من خاطيني الرملة انايا. فضيلة ايه والريحه دي يا ابن عمي. فضيلة oui ارواحي. سكاي. والله العظيم الزهر ما عنديش، كون جا عندي الزهر لو كان راني نخدم دروك. جا واحد تعرف دار هكذا دا غير نعيني وانا ني قاعد هكا ني خدماني ولا راح يجي صارجي دروك كاميو تاع ciment. زهره ما تحزده؟ لا سيدي انا ما نحزاش. كاش فطور ولا؟ كاين ها السلاطه ها البطاطا ها اللحم ها كل شيء، ماما كلها. كتزعق عليا؟ زعق شيء صباح كان في الهاك قاعد تو نعيمي، ها والعيمه راح يخدم تقعد دروك كاش فطور كل دامه كاش ما خليت لي. الفطور ما عنديش انا على بالحين راني اش تهضري وش نهضر كنت بغيت تسلكي الفطور ديري الفطور. شندير؟ انا نقول لك ندير الحجر. طيب حجر كولي غير انتي فهمتي؟ هاي دوك يا غاية دابا دوك نقعد عند ماما راهي مريضه، باغي نروح عند ماما دروك دبر راسك. ايوا مك راهي مريضه كل يوم مريضه كل يوم مريضه هذه امك هذه. فكرتيني بامك اللي زيدي حلتي. خير ان شاء الله. اسمعي انا لا تبغي نروح معاك نروح معاك، تبغي ما نروحش معاك روحي لروحك. لا تروح معايا عند امك. هاي وانا ماذا بيا نشوفها مسكينه نسيبتي. بصح شوفي كش قلتي عليها لو كون كي تروحي عندها قول لها تعطيك الحكمة. تاش حكمه؟ اللي كان فيها بكري. امك بكري كانت تشوف الكارطه، تشوف في القمح، تشوف في القصب، يا تضرب بالخفيف، تشوف في عين الفرد. سمعتها طماع. ودي علاه طماع، انني نحوس ندير سكنه كيفها، ياك نشرو l'auto، راكي فاهمه، وانت تشري مناقيش، تشري خواتم، تبدلي شوية ياك. زعما؟ يا والله العظيم. خاف لا ما تبغيش. ما عندها ما دير، وك هي صياماتها فاتو. كبرت غير ما حاطتها ولا شيء، العزيمة هذه تولك في يدك وهي وصاي. صح نشوف. انا نقول لك يا شوف قولي والله. في وجهك انت. خير ان شاء الله. شكاي ياه خدمت ولا ما خدمتش؟ ما كانش رفت الدراهم معاه، خدمت 4 كاميونات عمرتهم تاع رملة، ما كانش رفت الدراهم دوك شي، خليني tranquille. كاميونه شعل وحده. هاهدر هاهدر شعل كاميونه. ها خصك عليا بركة ما طحني. قلت لك كي تجيب الدراهم انا ما نحوش، نبغي انا الدراهم، انا نبغي الدراهم. خويا محمد ليك الهربه، محمد ليك الهربه. ولا ان شاء الله تاكلك ان شاء الله عقرب ان شاء الله ولي في الصحراء دراهم خير من بلاصتك. اسمعي حرزين نعيمي ولا مرتها تسمع بالحكمة اللي غادي تعطيها لك امك. attention ها ما نقبلش انا هاد الهضرة ولا حاجة تقعد سر. هاي انت ماك فاهم والو، ما على بالك بالك راقد على ودنك. هذاك نعيمي لها مخوفك وتقول نعيمي وطيني وديري وديري. هذيك فاطمة مرته تضرب بالخفيف. تضرب بالخفيف. واو سقسي هواري ولدك يقول لك. واحد اللفعه الخوخيه وما عنديش الخبر. على الخبر نديرو بالراح. وهو عنده الخبر؟ ما على باليش، داك صاحبك هو اللي خبرك. هذاك راك تحسب ذاك النعيمي يعرض ويقول كان والو. هذاك ما يدخل عند الباب يقلع صباط، يقول اقلع صباطك، يقلع صباطه، يقلع صباطه، يقلعه، ريح منا، جمع منا، ادخل منا، وانت قدامي يقول لك انا ولا كان والو. انت دابا كاع هالك تهضرها لي دوختني راسي وتيتي وبيتيتي وريتيتي، انت غير الجوع يهدر فيك. انا غادي نلبس كسوتي ونروحو عند ما باي. صار كيما هاك. ايه ماني غايب يا ربي يا ربي. كنت تعطيها الحكمة وتعطيها العزيمة. نعيمي ننضب راسي معاه، نعيمي plus انا مرتي ومرته نديرو une société. اي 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 سوق نساء، سوق نساء، سوق الطيار يا اللي داخلو رد بالك. سي حزيم. خير ان شاء الله. لا غير الخير يا سيدي، عرضتك على قهوة غير الخير. سيما زعما حنا نقولوا ودي والله العظيم يا نعيمي راك شافني. surtout هذيك قبيلة راني نشوف فيك هكا رايح في الرملة، القرابة، ال ciment، الياجور، والله العظيم هادو اليوم ما بقى فيك والو على بالك. حزيم. واه. هذا راه. صح راك نهضر، هاي ما تقلقش. على بالك بلي راه عندك كنز في الدار، راك راقد عليه. كنز في الدار وانا مزلوط. تما عندك بانكا واه. هاك. راك تحك. بانكا في الدار عباد الله ولاد المزلوط. خليني نفهمك بصح ما تزعفش، وقول قول قول والله ما نضربها. حازم ولا تقي عليها. حازم والله ما نضربها، هدر حازم. على بالك باللي المرة تاعك ضرب الخفيف. مرتي تضرب الخفيف. واه. وانا ما على باليش. وانا تاني ما كانش على بالي، بصح دروك راه على بالي. على بالك النساء بيناتهم يتفاهموا، وانا المرأة خبرتني وانا قلت لها انا ندبر راسي مع نعيمي، فهمتني؟ c'est vrai. مرتي تضرب خفيف. ها شت كي تلونت، ها شت كون غير ما خبرتكش تبدلت يا بن عمي. ها بني واش كاين؟ وانا على بالك بلي نسيبتي هي باغية تقندل، صايي كرعيها كسالو. باغية تماركي؟ واه تماركي. ايوا. واليوم ان شاء الله راني رايح نجيب الحكمة من عندها، وامها كانت تضرب في القصبة، ما كاش اللي يضرب في القصبة، ما كاش، c'est-à-dire تشوف في القصبة. ما لا يسمى مرتك. ايه. تشوف في القصبة. ايوا. ومرتي تشوف في الخفيف. هاي يرحم والديك. سما اللي فهمتها انا. ايه. فهمت انت مرتك. تجيب الحكمة على امها. واه. بالقصبه. إيه. تخدم. هاي. مرتي تضرب في الخفيف. كيف هاي؟ ونتلاقوا ونديروا association. يرحم والديك. Alors لما راك تقول لي باللي نخرجوا بالضبط نقولوا له قلبه. سما نولوا بخير علينا. ونسيروا سكنه شابه. ونديروا الواطه. حنا واش نخدموا؟ حنا نتبعوا الاسواق ونتبعوا المارشيات ونتبعوا القناة وندبروا ريسانا ونجيبوا منا ونجيبوا les clients. ملاسي حزيم راك معروض عندي للعشاء. وليد راك هنا؟ جيتو من سيدكم هنا ورايا ما؟ هاي فوقا. هاي فوقا، ها نارياتي كاع راهم في الدار. هاي هايلة. خدت هاد السكنة تحطها لي على سمي. هادي دروك تاني جيتيني بالسكنة، خليني من السكنة نكون تعطيك غير الحكمة نديرو ما خير منها، فهمتي؟ أنا ماشي جبتك هنايا باش تقعدي ولا باش تقعدي تحاضري ولا الحكمة. على بالي. حكمة باش دير الجنحان والطير. هذاك هدرنا البارح. صحيح. ماشي هدرنا. أعرفك يا حي يا حي. ما كي راكي دايرة؟ كي راكي ما؟ كي راكي ما؟ ها وينتك راكي تشوفي فيني هاكي راه صاري. هاكي مع الصحة. ها راني كيبغى عليا الله بنتي. هاكي مع الصحة. هاني مع الصحة جيت قاصرة وجيتي في الصحة، هاك الصحة راحت باقي الصحة. والله ما رقدت البارح. واه على بالي باللي بايتة نايمة، عندك كار مجمع. والله. كيف كي عليا كي عليا، راك عجنة وانت تجيبوا له الربعين. لا حاشا ولا لا والله. انت قاعد تمرضي ولسانك حار. لساني حار دعوة الشر. مسكينة. خاتك شابة وكاع جبت لك بدعية باش نجيبها لك نسيتها. لا غير خليها لنيتي تقعد نعطيها لك كاش وحدة تسقي عليها راني بصوي حياتي الحمد لله. ما نجمش. واه تحت النيمة واه كيف كيف. ما ها ولا حزيمة راح ياك. نهضر غير انا وميمتي يما. واه هضري بنتي. انت ميمتي ياك. واه امك واه. ها امك ما تصنتيهاش بكري حتى ضروكا. ها ميمتي وانت يما لا. ها وانا امك علاه تزوجتي مع حازم كان صنتي لي انا ما نمرش كي هاك. لا ميمتي صاي معاش اللي بغيتي كاع نطلق جدا نطلق. لا ما تطلقيش هذاك قعدي عنده هذاك الطفرت. انا باغي دعوة الخير تاعك تعطيهاني. جيتي تحبو تحت اللي يمرد. سمحي لي يما ها. يسمح لك على خاطر ربي، يسمح لك على خاطر حازم. صاي معليش يما صاي ما تحلش قلبك. واه هاتي نعطيها لك. دعوة الخير. انا عطيتها لك ديريها بعيا برنوس. ويا بقي ويا بقي كي راني زحفانه وعايله مغبونه. ويا بقي واش نقدر نحكمها. هيا عندك بنتي نوضي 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 نوضي. مدام سولاي عندي في الدار وانا نحوس هاك ونحوسها. حازم وفضيلة مرته على بالهم واش عندي في الدار. مش على باله، مش على باله. اضربي لي الخفيف باش نخدم. ضربت لك وضربت لك وراك تخدم. روحي انت يا زاهيه، امك على بالك باللي تضرب الخفيف وما تقوليليش. على باليش انا. على بالك. ما على باليش. هاريك ما تخرجي عليا. يتفرج. خرجي عليا. بركا ما طير في الشيره، عندها l'examen باش تربح. بركا ما طير في الشيره. كثري لها في la dose باش تربح. هو تربح بنتي، تدي l'examen بنتي. روحي نقول لك حاجة، الله يخلف على حزن واه. اللي رانا تلاقينا برا. شكاين. وراه فهمني. واه شدير. راه فهمني. شدير. راه فهمني. شدير. حكمني. شكاين. حكمني برا. شكاين. شبا دير؟ تعرفي؟ واه شبا دير؟ هو ثاني راه المراة تاعها جابت واحد الحكمة من عند امها، ورانا باغيين نديروا واحد الجمعية. هيا باش نديروا جمعية ونخدموا، بصح على بالك واه. منين نكونوا معاهم. واه. خليني انا نحكم. بصح انا toujours directeur. وانا واه واه. كي نشري لك تفهمني. واه شوف. ما نزيدش نهضر، بصح كي نشري لك ونغمز لك فهمني. لا ركب بكون. واه شا ما تكترش بزاف. درك يطلع لي غاز. شدير شدير. جمعية. شبا دير؟ تعرفي؟ واه شبا دير؟ حازم وفاضينا نعرض معنا ونديروا جمعية، مثل كاستير مثل تقول ندبر الحسن. هل هي؟ فهمتينا؟ وي صحيح. صوالح للبيع، كاس صوالح للبيع، كاس صوالح للبيع، كاس صوالح للبيع. اهل الحوش. السلام عليكم. السلام عليكم. اهلا سي الحاج. اهلا خويا. لاباس؟ كيفك ابا؟ هيا قرا زوج دقائق، قرا هيا صح. زوج دقائق خويا. يلا عنده صح. عنده. بغيت نسقسيك فضيلة، البارح خبرك حازم باللي انا راني نضرب الخفيف وراه خرمط نعيمي في القهوة. قال لي اختي بصح راني خايفة ما نعرفش نعوم فاطمة، خايتي نغرق. لا كي خايفة ما عندك علاش خايفة، ديري يدك في يدي وتشوفي كي نطلعوا. انا اللي ديري بيا الدراهم وانا اللي نديروا الواطع ونديروا الدراهم ونديروا الشركات. مزيانه طميتيني. صوالح للبيع. الوهاب. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. هل هالبركه. واه شوف شوف هلا. الحاج، ها خليني نهضر معاك. هادو زوج مخيطين عندي 6 منهم، سواء هادو تاع مزهاش تاوعي. وديك الدفله داتها لي ما كي ندير لها نغرب لها نشرق لها، كي ندير لها غير لي في يدي ما نعرفش انا ما نعرفش. كيفاه تقرب ليها تشرب ليها؟ هاو كي ندير لها امك فيها تشوف في القصبة. هاك. لا والله والو، ليه راني خاونهم، حاسبني راني خاونهم. اولا الدراهم راني خاونهم، وهادو راني خاونهم انا. لا زيدنا شوية. العكس انا نعاود ثاني انا. انت مهم القصبة غير خرمطيها قيسيها خطره نيشان، وغير تقعدي غير تجخر وتجيبيها نيشان. حبيبتي العافك مارقه. عطينا الحاج. هاك. صحيح تبارك الله. تربح. بالك غدوه ولا ما غادي نزيدك الخبز. روح تربح، لحق لي الجهاز تاعك. انا هو المطناجر ونسلك جارتي، ها كاع ما تسمحش فيك، كاع ما نسمحش فيك، هو ما تنسيش بسياسك المعروض ديال الحشا. لا تغبني روحك. لا لا. ماما ماما. شكاين خير ان شاء الله. شكاين بنتي شكاين. ربحت يا عمري يا عمري بصحتك وتشوفي. واه جبتيها، واه جبتيها، نعرف بنتي نعرف. نعرف بنتي تقرا، نعرف بنتي يا عمري. انت واه بنتي حمرتي مازال بنتي تدير الباك والجامعة ونروحوا منا نقعدوا هنا ومازال. نعرف بنتي تقرا، نعرف بنتي تقرا، واه تقرا بنتي تقرا. نروح ندخلوا بنتي ندخلوا يا شتي الله يعطيها الصحة. انا تعجبني يا كاع هكاك وربحت، والله لا ربحت. المقلوع تاع ولدك وين راه؟ ما على باليش انا وين راه. كيفاش ما على بالكش وين راه؟ salle de jeux ولا في salle عرس ولا مانيش عارف. salle de jeux. فاتش علاه لكم مشي انت اللي راكي تعطيه الدراهم وهو ما يرد salle de jeux. وانتيا انت شاك مقابل غير الضامه والباب. درك انا الضامه والباب. خصني ما تجي مربياتها. روح شوف ولدك salle de jeux. صح دوك تفاهم معاه انا. حتى فيك روح. والله لا غاية. لا ربحت sixième وهو رايح salle de jeux. الله يرد عليه. خلي الشيخ. وخري. خليه خليه. روحنا روحنا وخري. خليه ما يعاودش والله ما يعاود. وخري. خليه ما يعاود. وخري. ما يعاود. خليه. وخري ولا لا؟ وخري وخري. انت بغيت قلت له حمرت لك. ها وخري انت ياما. وخري ما. وخري ما روحي ما. وخري ما. طقيني. طقيني من هنا. طلع طلع راسك كاع النهار وانت تصدر. قول لا لا ربحت الباك ولا ربحت sixième ولا مانيش عارف كاع شي ربحت. يا وانت تضل تصدر. القراية تاع امك راك تقراها في كل شيء هي. قولي ما. قولي قولي. شاك تقرا. انا ندير المسرح في ال collège. باغي تسرح؟ لا. باغي تسرح تاع امك هذه. المسرح المسرح. شاود المسرح شا هو؟ هذوك اللي يطلعوا فوق الخشبة. ايوا ويديروا. هدر. دين دراكا داريكو شير مقطع صباطو بيكا بيكا مونيو فرنسيو. مرحبا بكم. قهوة بها ب l'option. بها ب l'option. داركم. دوك رانا خيمة واحدة. راكم في داركم. راكم في داركم. سي حزيم. نعم. تكلم لنا على هذيك فتحنا الجلسة. على كل حال شوف جينا هنايا باش نتفاهموا باش نولوا زعما حنا نقولوا يعني زعما كلمة ليك. هذا انت. لو كان بالله امك ما بالله. ساي سي حزيم ساي طاحت وصبناه. لما المرأة تاعك ورثت الخبرة والحكمة من عند أمها. وأنا الزوجة تاعي عندها خبرة خبرة وخبرة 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 وخبرة. حاجة أنا يا حاجة أنا نعرفها. ندير مرتي هاك. شوف فيها ذوب. الله يعرفك شحروا بلادي. نحسبك من روخة. أنا نقول لك حاجة تقول لي لا على لا واحد الفيلم تاع مصر. يا رانا تفكرنا فيه. كمل نكملوا. اسمح لي يا عمي نعيمي راك غير تقلي. مازال ما شميتش. حازم كمل لنا الحكاية. على كل حال انا ما عندي ما نهضر. كلامك دوا bien عجبتني في الهضرة. سيما اختي عندها كاش كلمات تقولها وصاي. la caisse واد عندي. لا لا كذب عليك la caisse تكون عندي الرزمات عند دراهم تكون عندي انا. لا كذب عليك كذب. لا ديك ما تفهموش انا هو ال directeur t'es sous-directeur. صح صح صح. طاحت وصبناها كيما مانا. هما يدوا 3 اشهر الاولى وحنا ندوا 6 اشهر التوالى. شوا واه شوا الخدمة. استني استني الخدمة في الاول ما تكون. سي نعيمي اسمح لي. نعم. شوف دروك حنايا رانا متفاهمين على فنجان قهوة ونسمن. انا شا قلت غدوه ان شاء الله نروحوا عند واحد صاحبي ندو السلعة كريدي. يا ما تنسوش بلي ما عندناش دراهم. ونروحوا للاسواق voilà نجيبوا المشتريه. ونجيبوا المشتريه. الشاب مع عند صاحبك. ها يرحم والديك. وهما نبرمجوهم. ما لا تعرفي دوك شاد تقول يا فاطمة دروك تخبريني مولا 20 شحال تضربي لها الخفيف ومولا 40 شحال تضربي لها الخفيف ومولا 60 شحال تضربي لها الخفيف. مولا 20 عام هذا يقرا في الجامعة شوفوا له غير 50,000. مولا 40 عام هذا يكون commerçant شوفوا له ب 100,000 نضربوها خفيف. 60 عام مسكين راه retraité ب 80,000. شوف بلا ما تنسى pourboire هذيك وحده. و les immigrés les immigrés بالورو. دروك عطونا السومه نتاعكم شحال باش نعرفوا. تفضل. حاودي يا السومه. دروك انايا مرتي راهي جديدة في هذه المهنة هذه. دروك ما نجموش زعما نديروا السومه. الحق ما نجموش. وانت يمك شحال كانت تعزم بكري؟ نعقل على ما شحال كانت تدير 300 دورو. ايوا انا وزايا كي نديرو. نوضي شوفي حشا نوضي شوفي حشا. ريح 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 نصف معاها الساعة. ريح ابو ايوب ريح ابو ايوب. هيا هيا بسم الله. شوف لي شاي شوف لي شاي. شحال سومتك كاع كلشي؟ فينا خويا فيها صوالح غاليين. وحنا قلنا شحال قلنا شحال حنا جينا نشرو. خلينا حنا نخدموا على رواحنا. هاي شوية. هاي نجملوا عليك كاع. واه ايش قلت؟ 500 الله يربح. هيا الله يربح. ردوا كل شيء. هيا نبقى شيخ سعيد. مساء الخير مشتريه، كراك داير؟ جبت ال plan مليح؟ كاين. وشحال؟ 40000. هذا هو؟ ايوا رفدي معايا، رفدي او تشوفي. ايا رفدي منا منا منا. اجمع انا ما تخلينا كديها هي كنت عليها من هنا من فوق من هنا تاع هي منا من اللي منا الله يجعل تحيات من هنا حزين. نعم اخويا كما قال شيخنا النعيمي، ها شوف هنا اللي ها الدواء تاع الدرس، ها الدواء تاع المصران، هما كيف كيف بصح ماشي assorti. ها هو اللي عنده الشقيقة، اللي عنده حنا نقولوا ظهره ضارة الظهر، ها شو الظهر والصدر، شوف اللي عنده ظهره ضار سكين. جيت ثاني لحقتني ياك، اروح انا ولمك طابور انت يقعد هنا عاونا. فوت منه فوت منه. فهمتوا كيما قلت لكم، واللي هو درسه ضراته، اللي هو زدره ضره، كيما قلت سي نعيمي هونشيني هونشيني. ساعة قعدي ريحي واه شو عندك اختي؟ هذا العيد راهم زيفتني عندك فضيلة. مرحبا، راني مع اخوتي. هدري راجل روحني وراني قاعدة بلا خدمة والبز. شو جبتي؟ ذهب ولا دراهم؟ اختي ما عنديش الدراهم، جبت لك اختي الدجاج والبيض، هذا اللي عندي. كانت عندي مسيبعه عطيتها فضيلة. ليه علاه غادي نحل انا فيرما ويما كي تتلبي الحصيصه اروحي انا هي اللي نصفيك، ماشي فضيلة تصفيك. تربحي وتبقى الخير. نوضي ميما نوضي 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 تربحي. Au suivant هيا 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 suivant هيا سيب تدي فضيلة. دخلي مرحبا بك مرحبا بك اختي، دخلي دخلي. السلام عليكم اختي. السلام، قعدي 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 راني جاية. مرحبا بك اختي مرحبا. شكون العريضة؟ عادي يعني بزاف وين نعرفهم. عندك العريضة اللي قابلتك في الباب اللي تغمز بعينيها. اللي قابلتني غير رقيقه. رقيقه؟ بصح تجي عندها وحده عريضة. اما العريضة سمعتي واللي صيفطوك عندي عفوا عاد ما نصيفطوك. داروا لي بيني وبينك. هاتي قاطعه الموال كي رايحة. هاتي يديتك حبيبتي ومدي وزيني نيتك. غندير لك في هاد في هادي فم الغلايه. شحال من عمري عندك؟ 20 عام. اما لا فيها لا يهم الحية راهي. اوه راس ما خايتي ما نجمش، غما حكمتني الغمة حكمتني. كنتي كيما هاك وليتي كيما هاك، السحول عديان. مقابلتك شجرة؟ مقابلتك شجرة، فالشجره كي تجي تنعش عليك قعد حدا الشجرة. هاتي يديك هاتي يديك. الغمة حكمتني الغمة حكمتني. هذا خلاصك حبيبتي. وهذه غادي صاي هذه فيها المدينة غادي نقيسها في البحر. سمعتي حبيبتي؟ وشوفي وهاكي هذه تاعي carte visite تاعي، شوفي كاع حباباتك جيبيهم وهنايا نفرحك. شدي هيا. ابقي على خير. سلامة حبيبتي عرفتيني. واه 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 واه. الاخرى مين تجي جاية ديري معاك شي بارفان. ان شاء الله ان شاء الله. وعلى خير. هيا bye bye. حاولي. الكحه بلا صوت، اصدري الصوت وما يملكش الحس. هي سي حازم كمل عليا. نعم. انا رحت ضيفه لدارنا، انا وليت انا لقيت جيت نحل لقيت فراشات مبدله، ولادي ما كانش مانيش عارف كاع شا كاين. لعبوا لك بالخبزه. واه فرحت انا خلاص. حوجي انا حوجي هاك ديري على قلبك، سبعي وربعي. قلبي تخمامه عطاني ربي. واه شاتك ربي شاتك العبد شاتك ربي. شقر البقل دخل الدار. علي اوه لخيتك. راجلك حبيبتي غادي يزوجوه راجلك. عليها بان. ها وراه عندها العريضة على الكتاف. هو انتي لخيتك راكي تاكلي من لحمك. كولي شوية كولي كولي، كي ناقصه بزاف، راكي ناقصه راكي ناقصه كي ناقصه. مدي يديتك وزيني نيتك. نقول لك حاجة، داير لك في الخاتم هادي، هاد الخاتم تاع العرس. هاد الخاتم تاع العرس. اما في تاع العرس دايرين لك، في تاع العرس، في تاع العرس دايرين لك يا حبيبتي. ما تفطنيش ما تفطنيش تيا، راكي امو ما تفطنيش. شكون هاد العريضة؟ فيها وشما بين عينيها. حماتي. حماتك حماها في قدره وزيد لها سدرة ان شاء الله. وشكون هذا المعوجه المقلبه اللي تدي هضره وتجيب هضره؟ جارتنا بالك. جارتكم ما كي راكده على ودنك، راجلي غادي يتزوج حبيبتي، انا ما عندي ما غادي ندير لك ولك حاجة عليك، لك الخفيف، الخفيف هو اللي اوه لا خايتك، لا خايتك راكي برا. راني برا. راكي معمره، راكي حتى لهنا حبيبتي، راكي معمره. يقلك الخفيف حبيبتي، يقلك غير الخفيف، الخفيف هو اللي يصفيك. وين يردك. ما تعرفيش وحده ولا هذا؟ ما تعرفيش فاطمة؟ شكون ما عرفش فاطمة؟ نعرفها. هاي لا جارتي مقابلتني هنايا، هي خرجي هاي راهي الباب من هي تلقي la chaîne. شفت la chaîne كنت جاية. ايوا هذيك تدخلي عندها، واه تما ما عندك لا دراهم لا والو حبيبتي. عندي والو، عندي غير داك. غير داك. هذا ماشي تاعي، تاع اختي. تاع اختك. هي اختي روحي تهلي في روحك حبيبتي، روحي هاكي هذا carte visite تاعي والتليفون تاع ال portable تاعي، كاش وحده مغبونه كيما انتيا جيبيها. صح تهلي في روحك. اخرى بنتي جاية دير معاك، جيبي لي قرعه ريحه، نبغي البارفان انايا، نبغي الروايح نبغي. عرفت من زمان، عرفت من زمان عجيبة. اليوم فكر فاطمة، اليوم فكرها، فكرها كيف عليها الغدة. عجيانة عجيانة. Au suivant ندخلوه. مرحبا، صباح الخير. واش عندك اختي؟ واش عندك؟ زفتني فضيلة. مرحبا. تضرب علامة. مشينا نضرب علامة، نطبل علامة. لا باينة، انا حسب غاشي لهم برا. شو جبتي؟ شو جبتي؟ عندي والو. وجبت شو هادي؟ لا لا. وهاتيهم، وهاتيهم. شطيتي الفضيلة؟ عطيتها غير خاتم. فضيلة خاتم، فاطمة 40,000. شوفي مي ما نضرب خفيف، غير حيه غير خفيفة، مي تغلضيها نضرب لك ثقيلة. نوضي مي ما نضرب لك بالخفان، نوضي نوضي نقزي منها. ها ميلي ميلي شوية هكا، ميلي ميلي هكا، زعما كي تنفضي عاودي زيدي ميليها، عاودي ميليها. ايا مي ما تربحي تلقي الخير، suivant ça y est مي ما تربحي تلقي الخير. واه 40,000 فضيلة الخواتم، وضربيها وضربيها وبومفحد. شفتوا؟ ها هي وين البرهان دروك قدامكم. نعم قدامكم، نعم ولدي. الله يعاونك بويا. الله يرحم والديك. واه تفضل. يا سهلة سهلة. سي نعيمي. نعم. روح عنده. اروح ولدي. سهلة. ها شوفوا فهمتوا؟ اربح ولدي، اربح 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 ولدي. واش عند ولدي؟ بويا عندي موضوع شوية حساس بنقولها لك ثاني. قول قول ولدي قول، احنا عندنا كل شيء، كل شيء ندوه. ياك عندي واحد البنت. نعم. انا في 8 سنين معاها، وكما نبغي نتزوجها وما توقف لي في الخط. كاين بزاف. كاين كاين. ايوا ولدي كيسمك الله؟ ابويا كسموني جمال. جمال. كسمو شيباني؟ احمد. وشيبانيه؟ خيره. وين تسكنوا؟ تسكنوا بالعباس. L'adresse دار. L'adresse 15 حي عدا بوجلال. عدا بوجلال. سهل سهل. خدام واه. فاش؟ نخدم pilote. تخدم pilote. سهلة سهلة مهله. هاك ال carte de visite، هاك ال carte de visite، وروح روح للدار عندي ها، روح قول لهم مرت النعيمي صحيح راهي في الدورة. صحيح. روح ولدي، روح. الله يسجيك. روح ولدي الله يسجيك، روح. هيا روح ولدي. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله ما يكون غير الخير، براس ثم غير تديها. فهمتوا يا شاشره كيما قلت لكم؟ ايوا اسمع انت، اي راك دير هنا انت، هيا روح للدار خب، فهمني؟ صح. راك عارف شكل وقت الاسم وتعقلت. ايوا يروح قول لهم، خبرهم، قول لهم المشتريات راهم جايين. خبرهم كاع في زوج. صح. ابا عطيني مسياسه ديال الزاهيه. روح. عمرها ما تضرب مسياسه ديال الزاهيه. روح روح تما نجيب لك. روح بن عمي خرقشني. Monsieur rentrez، تفضل تفضل. خير خير وجه الخير. لاباس كيراك؟ الحمد لله الحمد لله. شا عندك اخويا؟ بغيت ندير تجارة والبيبان بلعوا عليا. صح، بغيت تشوف. غنشوف. شقر البقر دخل الدار. راك ماشي لك من العين لك، عم داير لك تعرف راهم دايرين لك في السجره اليابسة. ما فيهاش كاع لا عروق لا والو. ما نقول لك بويا راه مزبط لك واحد ال jeune دروك client، هو jeune صغير وطويل، سكتي طويل، سمي عقلي معايا مليح، سموه زمال، يخدم pilote وما سموها خيره وعندهم الدراهم، صاي فهمتي؟ هي سمعت خويا، مدي ديتك وزين نيتك، بصح يديك ما تعطيهانيش خاوية، تعطيهاني. شو انا هذاك حنا نلعبوا النيبلي. لا خويا هذه انا نمشيو غير بال 400 بال 500. شوف غادي نقول لك ياك، غادي نحكي لك، غادي تحل شركة وغادي تولي بخير عليك، بصح كي تخرج منها تروح عندك فاطمة شتوي راه من لاشين. 24 اصبحنا مجمعين 24. السلام الله يعاونك ميمه. الله يديك. راكي دايرة شوية؟ الحمد لله. بالك ولدي؟ عندي واحد المشكلة كبيرة، عندي واحد البنت نعرفها هذه 8 سنين ناويها للزواج، وكل ما نبغي نتقدم ونتزوجها امها توقف لي في الخط، مانيش عارف عشان ندير لها. صح تبيك امها ولا بنتها؟ بيمها. امها صح. 8 سنين بزاف، 8 سنين راه عندك حراك. Normalement. شوف دير على قلبك وقول سي جمال ولد خيره عطيهاني، ما تنخلعش ولدي، هذه هي الخدمة. غير نقول لك ولدي انت راك عندك على من الفرح، وهذه امك خيره ما تعرف دير والو. تعرفيها؟ Bien sûr نعرفها. ولد عمي. ده مهبول هذا، مد يديتك وزينيتك، تشوف يديك ما نديهاليش خاوية، يديك ما نديها عامرة ولدي. نسقسيك ربح نقول لك ما تحسبليش انا الدراهم، انا اللي فيا ما يبغوش اني يحسب الدراهم والو ولدي، ما تحسبليش. ان شاء الله غير تصدق نزيدك. ربح تصدق ولدي، الطيارة ما تصدقش، pilote ما تصدقش. Pilote ما تصدقش. زهيه اسمها زهيه. نيشان. زهيه مع السي خونا العزيز، على بالكم راه واقف، هو تربح ولدي تشري معايا زهيه. ان شاء الله. سلامه ولدي، سلامه. فهمتوا؟ شفتوا قدامكم باللي يا ودي. نعم تفضل تفضل نروح. السلام عليكم. وعليكم السلام. كي راكم؟ غاية حاج. شوف انا طلعت راه صاري لي. تحكمني بواحد الفشله ودوخه ونبقى نطيح ونوض، نطيح ونوض. ايوا Surtout بين المعصر والمغرب. ايه فشله وكل شيء تخرج عليا كيما الحال يتقلب. واه شوف شوف كسمك الله. هواري. هواري ولد من؟ ولد فاطمة. ولد فاطمة. وين تسكن؟ تسكن هنايا؟ نسكن هنايا. ايا صح. شوف انت يا غادي نقول لك حاجة، انت راك مدعوز، الظلمة راك عليها. ايوا انا نقول لك وباش تقلع هاد الظلمة ماشي بهاد الحشايش، خاطش انايا غادي نعطيك calmant. شو عندك انت؟ تحكمني الدوخه، تحكمني الفشله، والحال كي ينقلب نقلب معاه. خاش علاه سموك الهواري ولد فاطمة. نوض نقز من، نقز من، عاود من، خف خف. ايا اضربها بركسه، اضربها بركسه، اخفيف اخفيف. ايا هكا، ايا هكا هكا، ايا اضربها بركسه. ايا ارواح. شنو جبت معاك؟ راني خففتك خويا. شنو جبت؟ جيب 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 جيبهم كاع، جيبهم كاع. ايا راك خفافيت. انا نقول لكم هو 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 اخرج عليا، اخرج اخرج اخرج. هو هو. الكلب جاني. حزم. Oui. هادي ارواح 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 صاحبي، سكن معايا وقول معايا ابن عمي. هادي حازم صاي هاني. هاي غاية. واش تعاوني؟ كون جبت technicien وصاي. لا technicien هادي نجيبو technicien. خلينا من ال parabole دروك. على بالك باللي غادي نروحو نشرو l'auto. راك معايا وين؟ عارف وين؟ راني عارف وين. وين؟ La maison Renault هنايا عند بالقلفاط. ناس ملاح. لا ناس ملاح انا نقول لك. جديد. Oui جديد ويدير معانا. اي يلا هيا. هيا صح. انا المرأة تاعك. هيا هيا تي. صافي. نقلقش. هيا لا شابه لولو شابه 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 شوف. انا نسقسو المعلم حزيم ابدا، نسقسو المعلم على السومه، نسقسو المعلم على السومه. ايه اللي قلنا نتفاهموا المعلم parce que على حساب دراهمنا. نروح نقول لك 200 مليون نشريها انا، منا ما نتحركش، تعرف منا ما ننزلش. Bon عندنا ال Clio classique صح vous êtes pas intéressé، عندنا ال Clio classique DZ. Madame, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Je suis l'intéressé. مرحبا بك، ما كاش مشكل. نعيمي. نعم. قولها تروح ليه. فاطمة روحي لل l'auto هذيك دوك نجيبوا نرسموا. فاطمة روحي لهي. روحي لي واه. روحي لهي. روحي لي. مرحبا بك. صحيح يسلمك صحيح. احنا علاه جينا عند بالقلفاط بالعباس؟ علاه؟ بتسهل رانا هاربين مني وجينا عند بالقلفاط ما يتهلا فينا، باغي ندوها احنا. ما كاش مشكل. دراهم كاين والدراهم معنا. نعم كاش، واعطينا المفاتيح بارك الله فيك. ديري لنا فاتورة. ان شاء الله. صح. Pour l'Amiga. انت عند الطلبة وانا ما على باليش، جاري عليا وانا ما على باليش، نسيتيني على ولادي وهما وانا ما على باليش، حتى اللي ربي كشفك هالعادة. يا غير الفاني ما هواش الداني، ويا الغلبة ما عندها الحبة. ها وشابة حزيمة. هي climatiseur كاع. مليحة. فيها كاسات. فيها كاسات فيها غشة. هضر المفيد، هضر الفايدة، هضرها على l'auto تاعنا، l'auto راهي شركة كبيرة حنايا. هاو حازم عقبال 4 4 ولا 5 5 ولا 6 6. عندها الحق، عندها الحق كي نديرو في l'auto. انا الحقيقة l'auto غادي نديروها نهار بنهار، نهار عندك ونهار عندنا. ايوا صاي اتفقنا. صاي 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 اتفقنا. حازم حنبك باغي نقول لك نبغي نروح حمام بوحجر. وين انت؟ غدوه. لا لا ما ديريليش كيما هاك، انا الراجل انا عطيته كلمة و l'auto راهي نهار بنهار، يا ما جاياش دروك عطيتها الكلمة. والله تعرفني لما قشي غادي نروح ندي هواري. شا غادي صح فهميني شا غادي نقولوا له؟ ولا راني غادي عند السيب تاعي مريضه ما تعرفش بوقل، ياك هو تاني غير بوقل ومرتخي بوقل كاع معاشين بالبوقالات. بوقل جاري وصاحبي وشحال من عام جور نبوقله هذايا. اها شوفوا انا خالتك تحشم انت. نحشم نقول لك صح. تحشم من نجيب لك client باش نضرب لهم ما تحشمش، وباش تقولها لا تحشم، دبر راسك. انا نقبل الغدوه نروح الحمام بوحجر نحوش نفهم. نعيمي اسمح لي على كل حال راني عارف بلي اليوم ال tour تاعك سيما زعما حنا نقولوا ودي عندي سيدي راهي مريضه بزاف راهي قاصرة، بغينا نروحوا نشوفوها اليوم. اسمح لي والله العظيم نخربها لخويا ونخربها لخويا يومين تدي l'auto معليش. صح واش نقول لك معليش عندها المرض غير روح تربح. واه راهي باينة، راهي باينة هذه تاع مرض costume والحطه، راهي باينة راهي باينة راهي باينة راهي باينة. ادخل انت ادخل ادخل. بالقبلة طلعوا طلعوا طلعوا. هذه اللي هي ترفد روحها وتخرج وانت ما تهدرش. شوف كيما طلعتك انا نهرسك كاع النهار وانا نصي باردة. ها هما جاو خوتي. الحق ما عطاتهاني مواليه غادي كلشي خسره لها، غادي نولي نضرب بالقصبه ونضرب بالخفيف ال clients كاع عنديهم لها ونحركها نشوطها باش نشوطها. انا تاني ما حقي نروح ليا علاه ولا شاني داير انا اللي داير راجل ولا داير ليزر. شوف نبغي دير حساب انا يا يردك دراهمك يا تولي l'auto ليك ولا كيما طلعتك. نهرسك. رد لهم دراهمهم. هيا بركانه يا رد لهم دراهمهم. هيا بركانه. هيا ما نحاولش نفهم، ما نحاولش نفهم. الشيني مع المجبر وانا ليه خبر c'est pour ça قلبي ينضر. الشيني مع المجبر عليها هنا انا قلبي ينضر. انتي عند الطلبة وانا ما على باليش جاري عليا وانا ما على باليش. نسيتيني على ولادك وانا ما على باليش حتى اللي ربي. اسمع انت اقعد هنا في اللوطو. ها؟ عسر اللوطو، حرز الفاتح راهم هنا. صح. ما تخربش. ها؟ صح. اطلع اطلع. ما تخربش. لا ما نخربش. لا. ايوه. لا ما نخربش. اي l'auto تاعنا هيا هود هيا. l'auto تاعكم؟ واه هيا راهي راهي تري بالك. نوض هود. l'auto تاعنا احنا تاني. بصح؟ واه l'auto تاعنا احنا تاني. سبت تقول لك زهيه. واه. ها واحد نضربوا دولة بعدها. اي صح. ها؟ زي؟ هيا واحد واحد. يا ولي. طلع طلع. صحتك عمري الحمام واخوي بصحته. نعيمي. هذا هو حزيم. شنو؟ تروح الحمام تروح الحمام وتقول كاين مرض. ايوا كنت مريض. سماك ندخلك بالعسا ونخرجك بالعسا. حقي هذاك حقي حقي. الدوخه ركبتني انايا ما قدني انا وانا اختي انا وانا نمشي الغيرة. قلع قلع. بسم الله. قلع قلع. حنا روحنا نشوفوا نسيبتنا راهي مريضه، نسيبتي انا راهي مريضه وراهي باغية تموت. ما كنتي لا طلابه، انا اللي طلعتك وانا اللي جا ولا راجلك بال costume. ديري على لي ما يعرفكش ما انا دربتك انايا. انا نكذب عليك انا عمري ولا نكذب ولا؟ هاي تكذب. انا نكذب. انا l'auto كلاتها شجرة ولاتك راهم في السبيطار. قول والله. هاي.